فلوس الغرفة الزجاجية هي صدق انباقت لو لا؟ قبل لا نكمل المقطع الفيديو، اتمنى تنضمون بعائلتي، عائلة كرار حكاية، وان شاء الله نكون ايد وحدة بصناعة المحتوى الهادف. طبعا بداية الموضوع، هو اجمل شيء انه مساعدة الفقراء والناس المحتاجين، وخاصة اللي ذوي الاحتياجات الخاصة والمحتاجين الكراسي المتحركة. اجمل مبادرة سويتوها، بس هواي اشياء غلط صارت لما قلتوا راح نجيب 1000 كرسي بالملعب، وخابرتوا واتصلتوا على هواي ناس من ذوي الاحتياجات الخاصة واللي عبروا محافظات على مود يستلمون كراسي متحركة، وهنا جبتوا لهم بس 50 كرسي متحرك. هذا الشيء اكبر غلط، لان هنا هواي ناس قطعوا مسافات واخذهم الوقت في سبيل انه يستلمون الكرسي المتحرك، وخاصة الناس اللي كبار بالعمر واللي جايبين معاهم اطفال. ولان هواي ناس طلعوا مقاطع فيديو وقالوا ما استلمنا اي كرسي متحرك، وهذا الموضوع طلع كله كذب بكذب. فنتمنى من الناس اللي سووا هاي المبادرة انه يطلعون بمقطع فيديو ويبررون الموقف، شنو اللي صار، على مود لا يكبر الموضوع اكثر ويصير رأي عام. فاتمنى من الناس اللي سووا هاي المبادرة انه يطلعون ويبررون شنو اللي صار بهذا الوقت، فنتمنى من عندكم هذا الشيء. وارجع واقول لكم، هاي المبادرة اللي سويتوها كلش حلوة لمساعدة الناس المحتاجة والناس الفقراء، وخاصة ذوي الاحتياجات الخاصة، بس بنفس اللحظة صار عندكم اغلاط كلش هواية، فنتمنى من عندكم التبرير.